Bonjour, معكم الورين إسماعيل, étudiant chercheur en master, faculté sciences juridiques, économiques et sociales à Tanger. غادي نحاولوا نقراو ensemble la matière ديال l'économie générale et statistique pour les élèves du deuxième année baccalauréat لأن هذه المادة مهمة بزاف وغادي يكون عندكم فيها مادة أو غادي يكون عندكم فيها امتحان في الوطني. دونك هاد لا ماتيير كتنقسم ل 4 بارتي اللي ما يمكنش تخرج عليهم هاد الماده او اللي ما يمكنش الامتحان يخرج عليهم. اول حاجه اللي هي لو مارشي, لو سيركوي économique et les agrégats de la comptabilité nationale. Deuxièmement, les interventions de l'État. Troisièmement, les échanges extérieurs et quatrièmement, le développement et les perspectives d'évolution. غادي نشوفوا الان la première partie اللي كتعلق بلو مارشي. دونك لو مارشي شنو هو لو مارشي؟ Le marché, c'est un lieu de rencontre entre l'offre et la demande relative à un produit en contrepartie d'un prix. Donc هو واحد البلاصة, واحد السوق اللي كيتلقى فيه العرض مع الطلب مقابل ثمن. وهذا le marché عنده plusieurs classifications. غادي نشوفوا la classification des marchés en fonction de l'objet échangé, en fonction de l'étendue géographique et en fonction selon le régime du marché. غادي نبقاو دابا اون فونكسيون دو لوبجي ايشونجي اللي هي المرحله الاوليه اللي كتنقسم بالدور ديالها. كاين 4. كاين برومييرمون لو بيان اي لو سيرفيس, كاين لي مارشي دي كابيتو, لو مارشي دو ترافاي اي لو مارشي ديشونج. هاد لي فونكسيون باربعه بهم كنطبقوا عليهم واحد القاعده مهمه اللي هي لوفر ولا دوموند اي لو بري. دونك غادي نشوفوا اول حاجه لي مارشي دي بيان اي دي سيرفيس. دونك لي مارشي دو بيان سيرفيس خصنا نعرفوا شكون هما هاد الناس اللي كيعملوا فيها لا دوموند, شكون هما هاد الناس اللي كيعملوا فيها لوف, وهاد لو بري عباره على شنو. دونك بالنسبه لا دوموند اول حاجه كنلقاو لي ميناج اللي هما حنا وكان اللي كنسهلكوا فيها واحد لو برودوي وبيان ان بيان فينال. علاش كيتسمى فينال؟ لان غير كناخذوه كنسهلكوه ديريكتومون. باغ اكزومبل غادي نشري شي حاجه غادي ناكلها كنسهلكها, غادي نشري واحد السيلو غادي نستعملو ديريكتومون. دوزيامون كنلقاو لي زونتربريز وهادو لو بيان ديالهم كيختلف مع لو بيان ديال لي ميناج. علاش؟ لان يكون عندهم ان بيان انديتيرمينير, سا فو دير دي ماتيير بروميير, كيشريو دي ماتيير بروميير وكيعاودوا يستعملوها افيك دوطخ ماتيير باش كيعطيونا ان برودوي فينال. ou bien des biens d'équipement, par exemple les machines اللي كيشريوهم باش كيخدموا بهم. Troisièmement, l'État, الدولة. والدولة حتى هي كيكون عندها ان بيان دو كونسوماسيون, سا فودير ان بيان فينال بحالهم بحال لي ميناج. علاش؟ لان الدولة عندها إدارة تابعة ليها وكيشريو دي برودوي فينال اللي كيستعملوهم في ديك الإدارة, باغ اكزومبل دي ستيلو, دي فوتر, دي دوسيي اتسيتيرا. كاتريامون لو ريست دو موند اللي هي اللي كيدخل فيها عملية الإدارة الاستيراد والتصدير اللي هو لامبورت اي ليكسبورت. لحد الان غادي نكونوا هضرنا على لا دوموند في لي مارشي دي بيان اي دي سيرفيس. دابا غادي نمشيو نشوفوا لوفر. لوفر كاين واحد لا لوا دو لوفر اللي مهمه بزاف. دونك الا كانت لوفر كبيره على لا دوموند سي نورمال لو بري سا فا ديمينوي. باغ كونطخ الا كانت لوفر صغيره على لا دوموند لو بري سا فا اوغمونتي. غنشرحوها اكثر. الا كانت عندنا واحد لوفر كبيره ولا دوموند صغيره الثمن غادي ينقص. علاش؟ لان ما كاينش الناس اللي غادي يشريو, غادي نقصوا الثمن باش نحفزوهم انهم يشريو. باغ كونطخ الا كانت عندنا لوفر كبير لوفر صغيره والناس اللي باغيين يشريو كبيره سي نورمال غادي نعليو في الثمن لان لو برودوي ديالنا راه مبيع 100%. داكوغ غادي نشوفوا دابا الناس اللي غادي يعملوا اللي يمكن يعملوا لنا لوفر شكون هما. Premièrement, كاين لي زونتربريز بريفي ou publiques. لي زونتربريز بريفي هما لي زونتربريز اللي كتكون لا جيستيون ديالهم و لو كابيتال ديالهم في ان سيكتور بوبليك في ان سيكتور بريفي باردون. و لي زونتربريز بوبليك هما اللي كيكون عندنا لا جيستيون لو كابيتال ديالهم تابع لواحد لو سيكتور بوبليك. ودوزيامون هما لو ريست دو موند اللي كيدخل فيها عاود عمليات كيف ما قلنا ديال الايراد والتصدير, الاستيراد والتصدير, لامبورت اي ليكسبورت. داكوغ دونك لحد لهنا غادي نكونوا شفنا لا دوموند اي لوفر في لي مارشي دي بيان اي دي سيرفيس. بقالنا نعرفوا دابا لو بري. شنو هو لو بري في لي مارشي دي بيان اي سيرفيس؟ Donc le prix c'est la valeur d'un bien ou d'un service exprimé généralement en unité monétaire. Alors هو واحد القيمه ديال واحد المنتوج او ديال واحد الخدمه كيتعبر عليه دائما بالوحده الماليه. حد هنا غادي نكونوا شفنا لا كلاسيفيكاسيون دي مارشي اون فونكسيون دو لوبجي ايشانجي, لي بيان اي لي سيرفيس. شفنا لوفر ديالو, شفنا لا دوموند ديالو وشفنا لو بري ديالو. كيبقاو لنا 3 زوطخ فونكسيون اللي هما لو مارشي دي كابيتو, لو مارشي دو ترافاي اي لو مارشي ديشانج اللي غادي نشوفوهم في دوطخ ايبيزود. لحد هنا غادي نقول لكم ميرسي حيت تابعتوا معنا هاد لا فيديو, وكنطلب منكم تعملوا جيم لا باج فيسبوك ديالنا, سابوني سور يوتيوب باش يوصلوا لكم الدروس اللي كنعطيوهم كاملين.